مين بيعرف مسلسل ارتورول؟ تركي هو. انا ما بعرف، بس جابونا على ال location، بدي اورجيكم اياه. ما شاء الله بانين كل شيء من الصفر. استنوا اورجيكم يا جماعة، هذا هو ال location. تعرفوا مسلسل والله قلدني. شوفوا هذا ال location. ما بعرف إذا حاليا هن عم بيصوروا ولا لا، بس سمعنا صوت هلا تحت تحت تحت، شكله عم بيصوروا الحلقة الأخيرة. نشيك على ارتورول إذا تمام وضعه، بس الجو برد كتير حلو. هون عندنا ال documentary بصور لنا كل الفضايح، إن شاء الله يا رب ما ينزل شيء بدون ما نشيك عليه. المهم رهيب ال location لما تركزوا وتشوفوا كيف انه عاملين كل شيء من الصفر، انه بس هيك بانيين ومجهزين كل شيء للتصوير بهالمنطقة. Wow.